أهلا ومرحبا بكم في غطسة عميقة جديدة. كتير مننا بيواجه التحدي ده. إزاي نوصل مشاعر الحب للشريك للشخص اللي بنحبه بفاعلية؟ وكتاب غاري تشابمان لغات الحب الخمسة ما زال له صدى كبير. النهاردة غطستنا هتكون في أهم أفكار ملخص الكتاب ده. تماما. والفكرة المحورية اللي بيطرحها الملخص يعني مش ان الحب نفسه مش موجود، لا، المشكلة بتكون في طريقة التعبير عنه وطريقة استقباله كمان. دي بتختلف جدا من شخص للتاني، كأننا بنتكلم لغات مختلفة فعلا. بالظبط. يبقى مهمتنا في الغطسة دي إننا نستكشف إزاي فك شفرة اللغات دي ممكن يكون هو المفتاح لعلاقات أقوى وأفضل. الملخص بيركز قوي على فكرة خزان الحب العاطفي. دي استعارة لافتة بصراحة. فعلا استعارة قوية جدا. خلينا نتخيل ان كل واحد فينا عنده زي خزان جواه. الخزان ده محتاج يتملي بإحساس انه محبوب ومقدر. عشان ايه؟ عشان يشعر بالأمان والسعادة في العلاقة. لو الخزان ده فاضي بتبدأ المشاكل، بيبدأ سوء الفهم والإحساس بالإهمال. فلما بنتكلم بلغة الشريك الأساسية كأننا بنفتح حنفية تملي الخزان ده. طيب، خلينا ندخل في صلب الموضوع بقى. الملخص بيستعرض 5 لغات أساسية للحب. نبدأ بالأولى، اللي هي كلمات التوكيد والتشجيع، يعني استخدام الكلام للتقدير والمحبة والاحترام. صحيح. بس النقطة اللي بيوضحها الملخص أعمق من مجرد كلمة أنا بحبك. الموضوع بيتعلق بالإطراء، يعني المديح المحدد والصادق، تقدير المجهودات، التشجيع اللطيف، والأهم كمان إن الشخص اللي دي لغته الأساسية الكلمات السلبية أو النقد بيكون وقع عليه مدمر أكتر بكتير. زي ما بنقول الحب بيشجع مش بيؤمر. تمام. وده ياخدنا للغة التانية، الوقت النوعي. وهنا الفكرة مش بس إننا نكون موجودين جنب بعض جسديا، صح؟ أبدا أبدا. الملخص هنا بيشدد على مصطلح الإصغاء الودود، وده معناه تركيز كامل، انتباه كامل للشريك، من غير تليفونات، من غير مقاطعات. هي محاولة صادقة فعلا لفهم أفكاره، مشاعره، مع الحفاظ على التواصل البصري، ملاحظة لغة الجسد. يعني الجودة هنا أهم بكتير من الكمية. طيب، واللغة التالتة تلقي الهدايا. ممكن ناس تشوفها مادية شوية، لكن الملخص بيقدمها بمنظور مختلف كده. النقطة الجوهرية مش أبدا في قيمة الهدية المادية نفسها. الفكرة في الرسالة اللي ورا الهدية دي، اللي هي أنا افتكرتك، أنا فكرت فيك. فالهدية هنا مجرد رمز ملموس للاهتمام ده، للتقدير. ممكن تكون حاجة بسيطة جدا، لكن بتملى خزان الحب عند شخص اللي دي لغته. مفهوم جدا. طيب ننتقل للرابعة، أعمال الخدمة. هنا الحب بياخد شكل عملي قوي. أيوة، زي مثلا المساعدة في شغل البيت، أو إنك تتولي مسؤولية معينة عشان تخففي العبء عن الشريك. لكن وهنا نقطة مهمة جدا بيأكد عليها الملخص، الدافع ورا العمل ده هو الأهم. لازم يكون نابع من محبة ورغبة حقيقية، مش كأنه واجب أو بتأفف. الفعل هنا لازم يعكس حب، مش مجرد أداء مهمة وخلاص. ونيجي للغة الخامسة والأخيرة في الملخص، وهي الاتصال الجسدي. دي تبدو مباشرة بس يمكن فيها تعقيدات برضو. أكيد. اللمس له قوة كبيرة جدا في نقل المودة والأمان، خصوصا للشخص اللي دي لغته الأساسية، زي الحضن، مسكة الإيد، حتى لمسة عابرة على الكتف. لكن زي ما أشار الملخص لازم ننتبه، أحيانا اللمس ممكن يساء تفسيره. عشان كده الوضوح والتوافق بين الشريكين على نوع اللمس المقبول والمريح ده شيء أساسي وحيوي جدا. تفصيل جميل للغات الخمس، بس يفضل السؤال العملي. طيب إزاي الواحد يعرف لغته الأساسية أو لغة شريكه؟ الملخص بيقدم طرق بسيطة للتفكير في الموضوع ده. أولا نشوف الشخص نفسه بيعبر عن حبه للآخرين إزاي عادة. في الغالب بنستخدم لغتنا المفضلة لما نيجي نعبر. ثانيا، إيه أكتر شكوى متكررة للشخص ده في العلاقة؟ يعني الحاجة اللي بيطلبها كتير أو بيشتكي من نقصها دي غالبا بتعكس لغته. زي مثلا شكوى إحنا مش بنقضي وقت كفاية مع بعض، دي ممكن تشير للوقت النوعي. وثالثا، نسأل نفسنا إيه أكتر حاجة بتخليني أحس بالحب والتقدير أكتر من أي شيء تاني. امم يعني الفكرة إننا لما نفهم لغة شريكنا ونحاول نتكلم بيها بوعي، ده يقوي العلاقة ويقلل سوء الفهم.
الكلام ده يبدو منطقي جدا، بس هل الموضوع بالبساطة دي دايما؟ يعني هل النموذج ده بيواجه أي انتقادات؟ سؤال مهم جدا، والملخص تطرق للنقطة دي برضو. بصراحة رغم الانتشار الواسع جدا للكتاب وشعبيته، في وجهات نظر أكاديمية بتقول إنه مفيش دليل علمي قاطع يثبت إن اللغات دي هي المفتاح الأوحد أو الحتمي لعلاقات أفضل. يعني في آراء بتقول إن العوامل النفسية أعمق من كده، وإن السعادة ممكن تنبع أكتر من الشغل على الذات نفسها. عشان كده الأفضل نتعامل مع النموذج ده أداة مفيدة للتفكير والتواصل، لكن مش كحل سحري لكل المشاكل. هو أكيد نقطة بداية كويسة لزيادة الوعي الذاتي وفي العلاقة. شكرا للتوضيح المتوازن ده. إذا يمكن أهم حاجة نخرج بيها من الغطسة دي هي فكرة الوعي. مجرد إدراك إن الناس بتعبر عن الحب وبتحس بيه بطرق مختلفة، ده في حد ذاته خطوة كبيرة للأمام. بالظبط. وده بيسيبنا مع سؤال أخير كده للتفكير. لو كان سوء فهم لغة الحب بيعمل مشاكل واحتكاك في العلاقات العاطفية، يا ترى لحد فين نفس سوء الفهم ده ممكن يكون بيأثر على علاقاتنا التانية، زي علاقاتنا الأسرية وحتى صداقاتنا؟ نقطة تستحق التأمل فعلا.